التعثر اللبناني بسداد الدين ما كان منظم، كان عبثي. صار لبنان دولة متعثرة بأدار الماضي، وتقررت الحكومة تعليق سداد سندات اليورو بوندز أو سندات الدين بالعملة الأجنبية. بيفترض التعثر المنظم 3 خطوات: تفاوض مع الدائنين، طلب مساعدة صندوق النقد، ووضع خطة إصلاحية. بعد التعثر تتوجه الدول عادة للدائنين الأجانب والمحليين لتفاوضهم على إعادة هيكلة ديونها عبر حسم نسبة من قيمة السندات والاتفاق مع الدائنين عن نسب جديدة للفوائد وعن مواعيد استحقاقات مختلفة. بلبنان اكتفت حكومة حسان دياب ببرزنتيشن مبدئية لإبلاغ حملة السندات إنه النية حسنة للدفع بالمستقبل. مش النية إنه نحن ما ندفع بالمرة، النية إنه نرتب موضوع الدفع بشكل يكون لبنان قادر يلبيه. بس ما كان عندها أي خطة تفاوض على أساسها، وما أخذ لبنان أي إجراءات لمنع المصارف من بيع السندات لأطراف خارجية. بين تشرين الأول 2019 وكانون الأول 2020 باعت المصارف أكثر من ثلث سندات اليورو بوندز يلي بتملكها، وبدل ما تكون الدولة قادرة توصل لتسويات مع المصارف على مصير هالديون، صار لازم تخوض مفاوضات قاسية مع الدائنين الأجانب، وبالنتيجة انتركت سندات اليورو بوندز معلقة وراكمت فوائد وصلت من وقت التعثر لهلأ لحوالي 2 مليار دولار. بعد إعلان التعثر بتصير الدولة خارج الأسواق المالية، ما بيعود حدا يقبل يدينها، فبتتجه السلطة لممولين من خارج الأسواق مثل صندوق النقد الدولي. دين من صندوق النقد الدولي مكلف على المستوى الاجتماعي، لأنه الصندوق بيفرض وصفاته الجاهزة على الدول يلي بتلجأ له وقت ما يكون عندها حل تاني. طلب لبنان فعلا مساعدة صندوق النقد الدولي بأول أيار 2020، بس بعد 17 اجتماع تعلقت المفاوضات لأنه الطرف اللبناني ما قدر يتوافق حول أرقام الخسائر المالية. وهذا بيخدنا للنقطة الثالثة: حتى تنجح المفاوضات مع الدائنين ومع الصندوق لازم الدولة تقنعهم بقدرتها على السداد بالمستقبل، وما بيقتنعوا إلا بخطة بتتضمن أولاً تحديد الخسائر بالنظام المالي والتخلص منها، ثانياً كابيتال كنترول لحماية السيولة الباقية بالنظام المصرفي، وثالثاً إجراءات لضبط سعر الصرف. اختارت الحكومة شركة لازارد لتعد خطة مالية تفاوض على أساسها. صادقت الحكومة على الخطة، بس لوبي المصارف طيرها بالمجلس النيابي بعد ما رفضت أرقام الخسائر وطرق معالجتها. نعم نحن حزب المصارف. حتى قانون الكابيتال كنترول لمنع تهريب السيولة الباقية بالعملة الصعبة طيرته السلطة لتستمر عمليات تهريب الأموال. أما سعر الصرف فبدل ضبطه انترك الموضوع لحاكم مصرف لبنان، وصار في بدل سعر الصرف 1 3 أو حتى 4. قد ايه رح توصل الدولار هلا؟ ما حدا بيعرف. بعد سنة من إعلان الإفلاس تحول الانهيار المالي لأزمة ثلاثية: إفلاس الدولة، تعثر القطاع المصرفي، وانهيار العملة. أنا رح أقول لك بالصراحة، لأنه نيمية ثلاثتهم فرتقت مناش أتربح. الخروج من الأزمة بده خطة مالية قادرة ترد الدين العام لمستويات مقبولة، وتوزع الخسائر بطريقة عادلة بين الطبقات المختلفة بقيادة سياسية محيدة عن مصالح المصارف وكبار النافذين بالنظام السياسي الحالي. بعد سنة على إعلان التعثر، ولا الخطة موجودة ولا القيادة موجودة.